السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم كذلك في أتولي جديد ومحرف جديد للنجارة الخشبية. كيهتم بالهياكل الخشبية ولكن كيهتم بالنجارة عموما. بطبيعة الحال الأتولي كيف كتلاحظوا أتولي هو واسع بيان سور بيان ايكيبي. كنبديو أول حاجة شوية غادي نتحدثوا على الخرط اللي هو خرط مفتول. داكوغ الخرط المفتول، شوفوا هنا لا ديكوراسيون اللي كاينه ديال الخرط المفتول، يعني هذا خرط كيتم بآلات اللي خاصة ديال الفتل. داكوغ هذه آلات ديال الخرط المفتول كتكون بشكل فيلتاج. دائما هناك لي زيكستانتور او اجهزة اطفاء الحريق، كتلاحظوا آلة كبيرة ديال الخرط، ولاحظ بأنه لو طواليت كيفاش مصوبة دبليو سي داكوغ سون دي طواليت داكوغ يعني بيسي. توجور بعض لي زيكزارسيس دو ستاجير اللي نديرين، وهنا واحد علية او واحد السدام نديرو فيها مجموعة ديال المقتنيات، خطرات كذا. هادو لي شاربونت، طريقة ديال بناء الهياكل الخشبية لي شاربونت. هنا صبورات بيان سور بور لي طرافو pratique, bien sûr, les spécialités locales de la charpente d'inspiration allemande qui se pratique uniquement à Alsace et dans le nord du Marseille, bien sûr. Participante de كيتحدثنا على الشاربونت وبناءات الهياكل الخشبية. هنا تلاحظوا هنا بور لي طاشا ولا هنا لابياج، تلاحظوا هنا عندنا لابياج ديال الأكواخ، سون دي لابياج ديال الأكواخ. لاحظ هنا كيفاش كيتموا لابياج ولا تكسيات الأكواخ، داكوغ يعني غتبان لنا هنايا بشكل واضح. هنا عندنا الشكل ديال لابياج، يعني طبقات، كيتم بطبقات متعددة باش كيتم تكسيات الحائط. بالنسبة لبعض الأكواخ الخشبية نديرو بحال لي لومبريز بيان سور، داكوغ باتيمون باس كونسوماسيون، سون دي باتيمون دو باس كونسوماسيون. بين قوسين هنا بعض الأحيان بعض الجهات يمكن يخدم لهم هاد الشي ديال لي شاربونت، ولكن بعض المناطق لي شاربونت هي غير محبذة. داكوغ الشاربونت نكون نتكلمو عليها لاحقا. نلاحظ بأنه لانستالاسيون كي هي انستالاسيون إلكتريك. هنا لي انستالاسيون سي ان ارمور سبيسيال ومجموعة ديال لي زاسومبلاج توري أمل. هنا يعني سورت دو توري أمل، داكوغ. وبيان سور هنا عندنا علية كذلك، وبعض لي زيكزارسيس ديال لي ستاجير اللي قاموا بها بيان سور. عندنا كذلك هنايا بواط ديال لي سيكوريزم ولا ديال الإسعافات الأولية. هذا سي ان اكزارسيس هنا، داكوغ. هنا واحد ليكزارسيس، لاحظوا هاد ليكزارسيس اللي عندنا هنا الفوق، واحد الشكل ديالو كيفاش مصور بيان سور بشكل هو شكل اكزارسيس متقن بالخشب، داكوغ. عندنا كذلك هنا لاحظ بأنه لاتوليي شاسع، اتوليي خاص بمجموعة ديال لي طرافو براتيك، مجموعة الأعمال التطبيقية، داكوغ. حنا شفنا هاد المكان هذا، غادي نرجعو باش نمشيو للفون ولا البلافون ديال هاد لاتوليي، داكوغ. نمشيو للجهة المقابلة باش نقتربو أكثر المكان الآخر. Alors هذه c'est une machine bien sûr. Alors comme j'ai dit c'est une scie de charpente à commandé numérique، يعني آلة بتحكم رقمي. مما ديالها بيان سور القطع، لاحظ من عندنا طاولة والاسبيراتور. مما ديالها القطع بيان سور، كتقطع مجموعة. au programme de la formation de charpentier، lecture des plans, maîtrise en sécurité des outils manuels et mécaniques, connaissance des matériaux bois et ses différentes applications au métier, calcul professionnel, notion de base à l'existence des matériaux, initiation à la CAO, bien sûr dessin assisté par ordinateur avec un logiciel professionnel, RASM technique depuis quelques années, en vue de l'évolution du métier vers la construction bois. Les spécificités de la maison ossature bois ont été intégrées à la formation. أنا كيتحدثوا على البرنامج التكويني، هو برنامج يمكن متشابه في العالم كله بيان سور. شي كنقراو تقريبا في العالم كله فيما يخص بالنسبة للنجارات تقريبا هناك تشابه بشكل كبير جدا. الكالكول، الحساب، الرسم إلى غير ذلك من المهن. بيان سور كنلاحظوا هنايا أو فون سي اون توبي بيان سور واضحة، وهنا مجموعة ديال
le Ciaribon, bien sûr, vous donnez un Ciaribon ordinaire, lié avec un aspirateur. On joue à dire les tronçonneuses, bien sûr, ou là, le scie anglais. D'accord, on a bien sûr, on a situé à l'extérieur de l'atelier la pavillon de pose charbon permettent aux apprenants de mettre en pratique la pose de charbon en conditions réelles, levage de murs, ossature bois, de planches et de toitures traditionnelles ou industrielles. C'est également dans ces conditions qu'on exerce la pratique de la sécurité collective, travail sur le échafaudage. Bien sûr, هنا كيتحدثوا على أنه في المكان الخارجي خارج هذا الاتولي هناك أعمال تطبيقية كيتم القيام بها باش أنه يتم تركيب هاد لي شاربونت بشكل ولو صغير جدا كأعمال سيميلاسيون لمحاكاة الأكواخ اللي هي أكواخ حقيقية. بطبيعة الحال هذه عملية ديال البراتيك، عملية التطبيق. داكوغ، هنا بعض الأعمال التطبيقية كيفاش كنصوبوا هاد الأكواخ. فيمكن هاد الاتولي هنايا هو متخصص في هاد الأكواخ، ولكن كي قلت لك بأنه نقدروا على أنه نستطيع على أنه نبدلوا هاد الاتولي يخدم لنا أي طرافو ديال البوا، ما كاينش مشكل، نقدروا نغيروا ليه الشكل ديالو بكل سهولة. داكوغ، نقدر يخدم لنا مجموعة ديال لي طرافو داكوغ دو بوا. داكوغ، هنا كاين هنا لاحظوا بأننا توبي افيك ان اسبيراتور لي توبي افيك اسبيراتور اي ديرولور. هنا الخرطوم اللي هو خاص بإطفاء الحريق. هنا اون ترونسونوز بيان سور، اون ماشين بيان سور شاريو نقدر نقطع لينا. سون دي ماشين ان تي بو ماشي قدام وانما من الجيل السابق، شين مورتيزوزا، شين مورتيزا بسلسله. هما آلات اللي آلات من غير هذه الآلة اللي هي آلة حديثة. سي اون ماشين كومون نيميريك، لاحظ بأنها رقمية عندها هذا الكاش هذا. فبمجرد انك تحط المادرية الطويلة والقطعة الخشبية الطويلة كتقدر المنشار كيخرج وكيقطع توت سيكوريتي باش ما يتسببش لك ولا مشكل بيان سور، او لا تبليك شي حادثة لا قدر الله. فالآلات الرقمية طوروا بشكل كبير جدا النجارة. ننطلقوا الآن إلى الجانب الآخر من هذا الاتوليي. بيان سور هنا سي اون رابوتوز، بيان سور machine à raboter. Comme on dit, l'ensemble de copeaux de bois sont récupérés, transformés en briquettes de chauffage, puis cédés à une association d'insertion locale. Bien sûr, حتى دوك لي شوت اللي كيطيحوا هنا كيتحدى دوك لي شوت، ميم دوك لي شوت كيتاسبيراو كيطلعوا كيتجمعوا، كلشي دوك لي شوت كيتجمعوا وكيتستعملوا الخشب تدفئه. وهذه فكرة جيدة جدا باش ما يضيعش لينا هذا الكوبو ولا هاد الفواقد ديال النجارة. هنا بيان سور هنا ديغوشيسوز، آلة ديال النجر. وهذه سي اون جو كوا آلة ديال l'atelier comme est destiné aux formations en menuiserie et charpente et se compose d'un parc machine conséquent pour travaux traditionnels ou industriels, 6 circulaires à format, ponceuse calibreuse, bien sûr, ou toupie, croyeuse et tonneuse numérique. بريس. بيان سور هذه اون تونونوز نيميريك، آلة اللي تلسين كدير الجانب اللي هو جانب مال في لاتولي. الوغ اون فا فوار دوطر با، نشوفو الداخل ديال لاتولي، نتجهو للمكان داخل هذا المكان. داكوغ، الجهة المقابلة. بطبيعة الحال حنا شفنا كذلك هنا عندنا آلة اللي شفناها، نشوفوها من الجانب الآخر. هو الجانب اللي تحدثنا فيه. بيان سور هنا الجانب ديال لاتولي من الداخل. نعود من حيث أتينا كما نقولوا، نتجهوا لمكان آخر. داكوغ، نشوفوا مكان آخر كذلك باش هنا المكان اللي ابتدأنا منه. داكوغ، هذا بيان سور المكان اللي شفنا. نشوفوا مكان آخر. بيان سور سي ان اوتر اتوليي. الوغ سي ان اتوليي هنايا موديل تيب، يعني هنا لاحظوا هنايا سي با موديل تيب، ولكن بالنسبة لنا هنا سي لادمينستراسيون بيان سور و البوفي جو كوا. داكوغ، لأن chaque établissement, les stagiaires en formation menuiserie et récemment mis leur talent en pratique pour fabriquer l'ensemble du bar et de disque
disque pratique pour fabriquer l'ensemble du bar et le disque d'accueil. En pédagogique du centre afin de Colmar. Bien sûr, on parle ici, bien sûr, on a les stagiaires اللي قاموا بالعمل ديالو هنا. C'est un centre, peut-être c'est un centre d'accueil. يعني باش انه يقدروا على انه لي ستاجير سواء ريستورون ولا كافي مركز للراحة. فهذه من الأشياء اللي كتحفز لي ستاجير حتى هما باش يعطيو أكثر في الجد في العمل. نمشيو الآن للأقسام أعتقد. هنا قسم اللي هو قسم ديال بعض الأعمال اللي هي نظرية ديسان كالكول كوم فويي. سي قسم اللي هو نظري. واحد الشكل هو شكل دائري ديال الطاولات اللي كاينين نشوفيه بيان سور بشكل هو شكل دائري. بطبيعة الحال إلا شفنا عدد الكراسي بيان سور هنا كتلاحظوا بأنه مثلا البيرو ديال الفورماتور كي كوم سا شكل U. On va parler 20-30% du temps de formation est consacré à de l'apprentissage théorique des calculs propriétés du bois. يعني في الشيء يعني كيتحدثوا على المسائل اللي نظرية الرسم والحساب وبعض المميزات ديال الخشب. وفي نفس الوقت bien sûr tout en métier traditionnel. Le métier du charbon a cependant pris le tournant des exigences environnement nouvelles comme le démontre la logique des constructions à ossature bois. بطبيعة الحال الحاسوب هناك برامج حاسوبية اللي يمكن كتصوب بعض لي ديسان دي او ديسان اسيستي بار اورديناتور وكذلك بعض لي كالكول دي فاكتور بار اكسل. هادو لي شاربونت يعني لاحظ هادو بعض الانجازات ديال بعض المتدربين كيفاش كيصوبوا هاد لي شاربونت وهاد البناءات اللي بناءات خشبية كي كتلاحظوا بأنه أدوات ديال الرسم. وبعض المراجع بيان سور لافابو كوتي دو سيكوريتي نقتربوا شويه نشوفوا un atelier comment ça se fait. Un atelier bien sûr comment ça se fait باش كيكون واحد l'atelier bien sûr équipé. وهذه مسألة اللي مهمة جدا في العمل ديال المتدربين. أنا الوسائل ديال الراحة بيان سور اللي كتوفر عليها حواسيب إلى غير ذلك. ناخدو هاد الاتصال هنا بيان سور. هذا المخرج اللي كيخرجنا لاتولي يعني كنخرجوا لاتولي من هنا كنخرجوا ديريكتوم اللي كنساليو الكوتي تيوريك كنخرجوا للكوتي براتيك كنخرجوا لاصال اللي هي ديال خاصه بالكوتي براتيك. داكور كوم اون افي بيان سور شفنا هذا الجانب. لاصال تيوريك هنا لاصال جو كوا زيكسبوزيسيون ديال العرض. حطينا كاين تلفاز فيديو بطبيعة الحال خاص بالعرض. عرض بعض البرامج بعض الفيديوهات وهذا في لي زوديو فيزيوال بيان سور. دائما لاحظوا الشكل اللي هو الشكل الدائري اللي كيجعل انه المتدربين دائما كيكتبوا براحة. بيان سور مراجع وكتب اللي هي خاصة وواحد ديزاين اللي هو ديزاين جميل جدا في وسط لاتولي. داكور ديزاين اللي هو رائع جدا وسط لالزاس يعني منطقة اللي شبه قروية. وبعض لي زيكزارسيس ودائما المخرج بيان سور ملي كنخرجوا هناك عدة مخارج اللي كتخرجنا مباشرة للمحرف ديالنا باش نديروا مجموعة ديال الأعمال التطبيقية. الوغ كان هذا كل شيء بالنسبة لهذه الحصة اللي تعرفنا فيها هذا المركز ديال التكوين المهني بيان سور اللي هو خاص بتكوين عول النجارة. هذه سي اون بلاكوز دو شون. قبل ما نخرجوا بلاكوز دو شون هي آلة باش كدير هاد لي شون هاد لي باندات ولا الشرائط خاصة اللي كتمر من هنايا. الدور ديالها هي انها كتبلاكي الحروف. هي كي شفتوا كدير دي بلاك في الجوانب. هاد كدير هاد الجوانب بور سولا كنسميوها سي اون بلاكوز دو شون. هذه هي الآلة اللي تكتب فيها يعني ما شفناهاش. Pour cela, en disposant d'un agencement de plastiquerie de champ numérique permettent d'encoller le presse d'affleurage de la plaqueuse le champ. C'est la menuiserie d'agencement, bien sûr. On a de l'atelier
هو خاص l'aménagement bien sûr كيف شفنا aménagement ديال بعض les ameublements ça. Donc on a vu cet atelier là, d'accord, on a fait le tour, d'accord, ce sont des tours bien sûr les هما l'agencement. هذا c'est un autre atelier اللي هو خاص les agencements من وزري l'agencement يعني النجارة ديال الأثاث، وهذاك الاتولي شفناه خاص بالنجارة ديال لي شاربون في الآخر. بيان سور هذا الاتولي اللي بيان بيان équipé كذلك بيان سور مجموعة ديال لي طرافو كنا vu précisément هادو شرحناهم في عدة مرات. وهادو آلات سيافورما دي كوشيسوز رابوتوز كدا لا داعي لتكرار المسألة. ألوغ كنشكركم على الانتباه ديالكم، وإلى حصة مقبلة بحول الله.